السلام عليكم أصدقائي الرائعين. أتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. إن التعليق الصوتي من المهن التي تعتمد بشكل أساسي على الموهبة، فإذا لاحظت أن لك صوتا جميلا ومميزا، وإذا كنت تحب مجال التعليق الصوتي، فقد تكون إذن هذه المهنة المناسبة لك. يتطلب التعليق الصوتي مجموعة من التقنيات والممارسات للحصول على لسان فصيح وصوت رخيم، ومع الممارسة والتدريب المستمر ستكون على طريق الصحيح لتصبح معلقا صوتيا. الخطوة الأولى: تحدث باللغة العربية في حياتك اليومية. للأسف بدأت اللغة العربية في أيامنا هذه بالتلاشي، فلم يعد أي عربي الآن يتحدث باللغة العربية الفصحى في حياته، لذلك عليك التمرن على نطق اللغة العربية بطريقة سليمة. وعلاوة على ذلك، حاول جعل اللغة العربية جزءا من حياتك اليومية. فمثلا عندما تلتقي بصديق لك، حاول أن تلقي عليه التحية باللغة العربية الفصحى عوض لهجتك العامية. واجعل من عاداتك أيضا قراءة اللافتات الموجودة في الشارع والإعلانات باللغة العربية الفصحى. والهدف في النهاية هو تعويد لسانك على النطق العربي الفصيح. ثانياً، التدرب على مخارج الحروف. إن التدرب على النطق السليم للحروف من مخارجها الصحيحة مهم جداً، وليس هناك برأيي أفضل من دورة في تعلم أحكام وقواعد التجويد، لأن له فوائد كثيرة في التعود على النطق السلس للحروف والإلمام بقواعد اللغة العربية. الخطوة الثالثة: قم بتمرين عضلة الحجاب الحاجز. الحجاب الحاجز عبارة عن عضلة تقع بين الصدر والبطن. الصوت النابع من هذه العضلة يكون أكثر قوة وعمقا، وكمعلق صوتي يجب أن تكون قادرا على استخدام هذه العضلة عند الإلقاء. لذلك عليك بممارسة تمارين التنفس العميق بضع مرات كل يوم، أو ما يسمى بالتنفس البطني، عن طريق إدخال الهواء من أنفك عميقا نحو أسفل الصدر حتى تشعر بانتفاخ بطنك وكأنك تملأ بطنك بالهواء، ثم أخرج ذلك الهواء من فمك مصاحبا ذلك بحرف الشين، هكذا. الخطوة الرابعة: تمرين القلم. يساعدك هذا التمرين على ضبط مخارج الحروف وتدريب عضلة الشفاه واللسان، وهو كالتالي: قم بوضع قلم داخل فمك بهذه الطريقة، ثم اقرأ نصا معينا، وحاول قدر المستطاع نطق الأحرف والكلمات بشكل واضح ومفهوم. ومع تكرارك لهذا التمرين ستلاحظ أن مخارج الحروف تتحسن تدريجيا. هل تعلم؟ قد تملك صوتا عظيما، لكن هذا لا يكفي وحده. فمثلا ليس بالضرورة أن كل شخص طويل هو لاعب كرة سلة محترف. ففي النهاية، لكي تصبح صاحب صوت جيد يستغرق ذلك وقتا. يكفي أن تؤمن بنفسك وتكون صاحب إرادة وصاحب شغف.